واش الدراري معكم سويل مرحبا بكم عاوتاني في فلوق اخر اوفا واخيرا فاينلي حسنتو حيدت الغفاله. واقسم بالله صعيب تحسن هذا الوقت، صعيب زعما تلقى رونديفو تحسن. تخيل معايا حلاق كنقول لك تلاقى معاه في الزنقه برا خارج المحل، نقول لي صافي باغي نحسن، قال لي خذ النمره ديالي، خدت النمره ديالو وقال لي شوف عيط لي باش نشد رونديفو. اقسم بالله الدراري عيط لي النهار الاول لا عامر اليوم عندي كليان، عيط لي النهار الثاني نهار الثالث شنو في المحل كيشوف والله غتحس ليا دابا صافي بقيت 10 اللي تحسنت. وعاد باش حلاق خاصك دير لي خاطر خويا سويل راه باغي نحيد الكرش، راه خصني بروغرام اونطريمون. شوف الصاد مرحبا بك انت قبل ما نحسن، مرحبا بك الله يا ودي صاحب خويا بروغرام انت ودربنا وادي وصافي طن غير دخل تحسن طن تهلا تهلا عرفتي باغي نعاود نحسن على واحد شهرين عاوتاني. المهم الدراري قول لي حسنه زوينه ما تقولوش لي خايبه الدراري غديروا لي احباط. اوكي حسنه مزيانه اوكي تمام. المهم اني بوتسي خاد الريزولطا ديال السيزيام وقال لهم ليا وكيما نقولوا لكم الدراري هو يقول لكم فمو وشوفوا التعابير على وجهه واش عاجبو الحال ولا ما عاجبوش الحال. غطلعوا عليه ديال الصح. اني نقول لكم اول حاجه الناس اكادير كيلميطاب نهار الحد اللي جاي هلا فيش هي البلاصه فين التوقيت فين غيكونوا لي برودوي الكينز اخويا الكينز كلشي مطرق. وناس ديال الرباط كيلميطاب نهار الجمعه هلا فيش حتى هي. دونك ناس رباط وناس اكادير كيلميطاب باش هاد السيمانه ويكونوا لي برودوي الكينز اخويا الكينز غنبلبلوها الدراري. دونك جيو نقول غنبلبلوها. اني دابا خصني نجيب قهوه ديالي اخويا، نجيب قهوه باش يلاه نقاد المجاج بما جاو الدراري. هذا هو الكاس ديال القهوه. اقل ما نخرج الناس غيسولوا لي على الضربه حقه ديال يدي هي راه ولات شويه ما عرفتش كيبان لكم مزيان. غايقول لك لا حكا راه ماشي شي حاجه وجاتك ال 36 قال لي تبارك جرحه صغيره درتينا لا حال. انا بغيت نصور نهار تضربت كون شوف قداش كانت محلوله وقداش كانت غارقه نو غير خفت يوتيوب يديروا لي حكا جرافيك كونتنت وما خليوش نموتيزي الفيديو داكشي ما صورتش لكم. والحمد لله دابا برات ونقدر نتريني على خاطري اخويا. وبالنسبه للقهوه الدراري انا ما كنتش من داك النوع اللي خاصو يشرب قهوه كيف يفيق ولا شي لعبه بحال هكا، ولكن نهار مشيت لدبي ولا في ديك لا ماشين انا فين ما كنفيق نشرب قهوه دق فيا الفيس ديال الكافيين في الصباح كيف نفيق. دونك خاصني اون فوا نفطر نمشي ناخذ قهوه ديالي ونقاد بها المجاج. دونك نقدر نقول لكم هذه راه نشبه، ولكن قد فريمون قهوه كتقاد المورال اللي باغي تقاد شي حاجه ولا كنتي اب تو دو سامثين. اوكي نمشي نجيب قهوه ديالي. A few moments later. اوكي الدراري كيما قلت لكم في الفلوقات اللي فاتوا انني بدلت البروغرام ديال القص والبروغرام ديال لونطريمون ديالي. البروغرام ديال لونطريمون ديالي بدلته باش نزيد نركز اكثر على لي بوين فيبل والبلايص اللي ناقصين في الكور ديالي ونزيد نديفلوبيهم. وكيما كتشوفوا في الفلوقات اللي بارطاجيت من بعد رمضان انا كنركز في لي بوين فيبل ولي بوين اللي ناقصين عندي وكنبارطاجي معكم لي زاستيوس الميثود اللي كندير باش نزيد اميليوري دوك البلايص. ثاني حاجه في البروغرام ديال القص كما عارفين الدراري قبل من رمضان في الفلوقات اللي قدام كندير 5 لي روبا في النهار ودو سناك. بدو سناك كان بروتين زائد شي صوص ديال الكاز كتهضم دغيا. وباش نكون معكم صريح الدراري 5 لي روبا في النهار اول حاجه فلوس، ثاني حاجه انا كتبقى مزاحم راسك خاصك دير 5 لي روبا وكتزير على المعده ديالك بحال من حاجه يعني ماشي شي حاجه اللي اليز زعما افير، ولكن كان مفروض عليا حيت ستيل دو في ديالي وعندي واحد لو بيت باغي نوصل ليه. وسط رمضان في رمضان الدراري نتوما عارفين بان كانت لا فونيتر ديال الماكله يعني لا بيريود اللي كتقصي فيها كانت قصيره. دونك يلاه كنت كندخل 3 روبا و دو سناك وكنت خايف انني نطيح لا ماس مسكولير ديالي ونقص وشحال من حاجه. ولكن مع ذلك كما عارفين البلي ديال لونطريمون ديريكت كنتريني كل نهار وكنحاول ندخل دوك 3 روبا و دو سناك. ولاحظت واحد اللعيبه صراحه وشو الفلوغات الدراري ولي زونطريمون كنت كندير لا فورس ديالي ما نقصاتش، ريكوبيراسيون ديالي ما نقصاتش. يعني ميسكل كبير كان كيدير ريكوبيراسيون في 72 في 3 ايام ولا 4 ايام ماكس. ميسكل صغير حتى هو 36 ولا 48 ساعه وكنت غادي مزيان. يعني كنت كنتريني كما كنتريني في ايامات العاديه. زائد اننا الدراري نشفت على كيف ما كنت قبل. داك النقص ديال لي كالوري اللي كان طرا ليا في رمضان ماشي اثر لي نيجاتيفمون مثلا على ماس مسكولير ديالي وطاحت ولا شي لعيبه، لا لا ماس مسكولير بقات هي ولكن نشفت بلا ما نكون كندير كارديو بلا ما نكون كندير ريجيم. ماشي داك التنشاف عاوتاني ديال 6% ديال الدهنيات في الكور ولا 5% ولا 7%. هذاك باش توصل داك النيفو راه خاصك ريجيم ستريكت وخاصك كارديو العذاب وشحال من حاجه. وهذاك النيفو حتى لو وصلتي ليه ما غاتقدرش تبقى فيه شي مده طويله، يعني غتعذب ديال بصح باش توصل ليه وما غاتقدرش تستمتع به لمده طويله. هو اصلا قاصح ديال بصح. سولوا الناس اللي مجربين يعني غير الا كانت عندك كومبيتيسيون ولا شي هدف بيرسونيل باغي تشوف انت راسك في داك النيفو جو بونس الراي ديالي خاص ما كاينلاش تمشي حتى لذاك النيفو وتعذب عليه. اوكي حنا كندويو على النيفو ديال التنشاف اللي غتبان لك لي زابدو غتبقى الفورما ديالك غتبان زوين وهذا هو النيفو اللي كندوي فيه بحال هذا الشكل هذا. دونك بحال هكا كيجيني انا بامال. اني كيما قلت لكم دابا الدراري 4 لي روبا 2 سناك
بركه. البلان غير باش ما نحبطش على لوطو ديال البروتين اللي كنت فيه قبل، لي مسكل بقى عندهم واحد السيوله ديال البروتين فهمتيني باش يديروا ريكوبيراسيون. يعني من الاخر خويا توصل لواحد النيفو زوين في الفورما ديالك او ميم طون تحافظ على الحياه الاجتماعيه ديالك وتعيش حياه نورمال. يعني تلقى ديك بوان ديكيليبر ما بين هاد جوج حوايج بحال البوان اللي واقف فيها انا هي بوان ديكيليبر. مثلا نقدر نخرج مع دراري 20 نضرب تيتمين نضرب كلشي او ميم طون غنبقى في نيفو زوين. وكاينين شي وحدين في الدومين ما كيحملكش ملي كتلقى ديك بوان ديكيليبر ديالك ديال انك كتعيش حياه السوسيال ديالك عاديه مع شلانك تخرج تقصي اللي بغيتي وكلشي او ميم طون محافظ على ستيل دو في ديالك ديال لونطريمون مزيان وفورما زوينه وكلشي. تيقول لك ولا خاصك دير بحالنا، خاصك دير ريجيم ستريت، خاصك دير كارديو، خاصك دير هادي، خاصك دير هادي. ما عرفتش انا علاش هذا المرض كاين عندنا والله حتى في المغرب، علاش عندنا هذا المرض حنا في المغرب وفي هذا الدومين بالضبط. الا ما كنتيش كدير بحالنا هذاك راه انت ماشي فيتنس. اوكي دونك جواب ديالي لهاد خوتنا هو هذا. دونك نرجعوا للبلانينغ ديريكت كندوي عليه هو كات لي روبا وفي كل روبا نطلع لوطو ديال البروتين. دونك بما انني نقصت روبا الكارب غيكون ناقص واللوطو ديال الكالوري حتى هو غيكون ناقص بشي 500 كالوري. وبحال هكا دابا هذا البروغرام غادي بيه 2 سيمانات دابا مزيان الحمد لله. وكيف ما غتشوفوا اليوم ان شاء الله عاوتاني من سايان لونطرينمون غندير شي بوزاج وغتشوفوا لي ريزولطا ديال هذا البروغرام اللي غادي بيه. اوكي دونك الدراري اللي بغيت نقول لكم هو ان نتوما حاولوا تلقاو البوان ديكيليبر. الا ما كانش عاجبك البروغرام ديال القص اللي انت فيه نتايا بدلو تيستي واحد السيمانه ولا 2 سيمانات. الا خدم لك مزيان بقى فيه، ما خدمش لك الصاد عاود بدل ورجع البروغرام اللي فيه حتى تلقى البوان ديكيليبر ديالك. انا البوان ديكيليبر ديال بصح اللي لقيت وهي في هذا رمضان هذا اللي بدات لي بزاف د الحوايج الدراري في لونطريمون لا في القص وسيرتو في القص. اوكي دونك نتوما الدراري حاولوا تلقاو بوان ديكيليبر ديالكم وحاولوا تعيشوا هذا ستيل دو في او ميم طون تحافظوا على لا في سوسيال ديالكم. وهذا ما كان الناس اللي عندهم اهداف ديال لي كومبيتيسيون ولا باغيين يطيحوا البوا راه خاصك تبع واحد لا ميثود ستريكت وهذا. لكن ملي توصل لو بيوت ديالك وتبغي تحافظ على واحد النيفو حاول تلقى بوان ديكيليبر. اوكي كنتمنى نكون فتكم في هذا البلان حيت فريمون ملي غتوصل لديك بوان ديكيليبر اللي كندوي عليها دابا راه تما في غتستمتع بهذا ستيل دو في ديال بصح. اوكي دابا قول لي بوتسي شحال غيكون جاب 15 نظار 15 تيق في 3 درجات فيه غيجيب 15 العام كامل هو مقصر بلاصه. قريت واحد 16 فرونسي فين قريتها؟ قريتها ديك اللعبه سكرينه سكرينة انستغرام شي حاجة؟ قريت واحد 16 باينه. المهم نخليو تيجي ويقول لنا واش جات 15 ما عرفتش انا عارف شحال جاب عارف شحال هو صافي ولكن تيجي خويا يقول لك وشوفوا لابريسيون على وجهه كي داير. وثاني حاجه بوتي منحوس ملي بغينا نصوروا الفلوغي وترستنا هي ترسات الدراري. المصيبه ماشي ديالي، المصيبه هاد اللعيبه ماشي ديالي. الدري يلاه شراها من واحد السيت وقلت لي خليها عندي وترسات. دونك الا شتي هاد الفلوغ اخويا اسمح لي الا ما شتيش راه غنصاوبو وغنرجع لك. ها هو خو مولا صاد الدراري تقول لي شي حاجه نكحلها معاه ما كنضحكش اكل سبيسيال باش غنصاوب. اللي زيان فيما كان مؤخرا فيما كنبغي ندير شي فلوغ كطرا فيه شي كارثه. اخر مره ضربت صبعي دابا ترسات عصا انا غنحاول نصاوب هاد الكره سبيسيال نشوف واش بلا غيصدق ولا لا. والله تصدق حيت العصا نفعتني بحال هاد البارتي اللي صورت قبل الدراري راه هي بس صورتها. اما قبل كنت تيقول لا امبروفيزي المرة كنت مبريكولي كي يديروا عمر هادشي جاوني ناري صبعي. ما كيخصش تبقى شاده ما بقاش شاده ماشي مشكل لا ما بقاش شاده ولا نخلصوا 200 درهم اخويا. حيت الدراري صراحه دير شي عاوتاني طاحت استنى هذا زاز حاولت مع الدراري ما بغاش الصداق ما بغاش تلصق دونك اضطر انني نشري للدري وحده جديده وهذا ما كان فاك 200 شحال دايره هذه 200 درهم وما كنتش خصني نشري بسيت. المهم خصني نشري للدري وحده جديده. انت قلتي عندك وحده لو واش عندك وحده عندي وجيب لي نصوب بها فلوق بالروج فلوق يبان اش كضحك عايجي باش ديك بي سي او بري ورك اوت اللي كياخذ فابور لا لا ماشي وجيب اخويا دونو جبنا نفلوغيو انا ضروني يدير انت اللي ما كتخسر حتى وزه والو صاطف جنبي وانا عقلي مدوزة خليها خو سكوتش خلي سكوتش سوري بودا اختاريت نبقى سولو قلبي. المهم عمر الدراري مازال ما لم يستسلم مازال باغي يدركو كنت تسع فيها هاكا قلت لك صافي شي فرص دقائق خليها بحال واحد شويه يا ربي مولا صافي يشوف شي فلوق اكل شي وسط ما يقدرش مع عندك ويجي بعدا جديده متاكد خليها سبونس با بروسك وخليها وسكوت صافي خليها واحد جوج ثلاثة شحال تيجي هاوي بوتس جبت 14 25. هل انت مقتنع نعم انا مقتنع به. فرحان عادي مزيان. لا واش فرحان ولا لا مزيان وصافي عادي. بغيتي كادوات
راه شي سكوب هذيك. انا عرفت والله ها واحد سكوب. المهم الدراري باركوا البوتسي في الكومونتير، قول لهم مبروك البوتسي. وتا الدراري ديال الجهاوي الناس يبداو الجهاوي خدوا النقاط ديالهم ويكتبوا لنا لي نوت ديالهم لتحت، سيرتو الناس اللي جايبين قلب بوتسي باش يحس براسو راه جاب مزيان. اوكي عادي بعد 5 دقائق غنشوفوا واش بريكولاج ديال عمر غيصدق ولا لا. اش كيغيحل السكوت؟ يلا حل انت يلاه باش ما ديرش بيا السب. يلا حل ليش شويه عازك من ديك الخبره ديالك، عازك كاع انت طيحتيها. صافي حل وغامره والله. حل وانت حل وغامره صح. ليش طردك شيها؟ الا كان صوشه والله تصوشه. الا كانت غير الجره هذيك غطيحها. حيد وغنحط التليفون كي غدير. لا شي حيد شي كيجرى فيها بغا الحلوله. شو طلق الله يشاء هادي ما خاصها كاع هادي هادي مليحه بلا مرة ساقطه بولا. باش زرعتك وصوري صور شاهي صور زرعتك. المهم الدراري فلوق الاخر كنت دويت في واحد لابارتي على الاهميه ديال ان يكون عندك شي جيم بارتنر اللي يعاونك سيرتو في ديك لي بوان الاخرين في كل سيري، حيت دوك لي بوان الاخرين هما اللي مولف شي ميسكل كيضرب. دونك انت ملي كتقاتل وكاين شي واحد يعاونك باش تكمل دوك لي بوان تما فين كتفرض على الميسكل ديالك كتاكد عليه باش يكبر. وهذوك هما لي بوان بالنسبه لي، هذوك هما اهم نقاط في السيري كامله في اي سيري كدير في الخدمه. وبار كوانسيدونس واحد اليوتيوبر اخر كادو على نفس البلان، ولكن قال بان ما خاصش يكون عندك شي واحد اللي يعاونك باش تعرف النيفو الحقيقي ديالك، ولكن حنا غنرجعوا لاباز هو انت. دونك نرجعوا لاباز ديال علاش انت داخل تريني اصلا. دونك انت داخل تريني باش تكبر الميسكل ديالك الصاد وديفلوبيهم ويكبروا. دونك خاصك الصاد تركز على الميثود والحوايج اللي غتقيس بهم الميسكل وتفرض عليه انه يكبر، اللي منهم انك تركز على دوك لي بوين الاخرين. وتما فيك تجي الاهميه ديال يكون معاك شي جيم بارتنر، ولكن خاصك جيم بارتنر يكون كيعرف يعاونك. انا اللي يعاونك يصعب عليك الخدمه، ماشي واحد اللي غيجي يعاونك يهز لك الحديده هو يهز البوا هو، لا خاص شي واحد اللي غيعرف يعاونك اللي يخليك انت تدفع الماكس ديالك وهو يتم غادي معاك شويه باش انت تكمل الموفمون حتى الاخر. اوكي دونك بالنسبه لي انايا ضروري يكون عندك جيم بارتنر، ضروري يكون عندك سيرتو على دوك لي بوين الاخرين. ناخذ اكزومبل صغير، مثلا انت تقدر تضرب مثلا في البنش بريس مثلا 80 باغ اكزومبل 80 غتضرب بها مثلا 8 النقط ترونكي، مع انك اصلا تقدر تزيد تضرب حتى 100 وتضرب 6 ولا 7 لي بوين ويعاونك شي واحد. شنو هما الصات اللي مزيان؟ كان الاول ديال 80 ولا ديال 100 ويعاونك شي واحد 100 ويعاونك شويه 100 ويعاونك شويه. علاش؟ حيت اولا الميسكل ديالك غيكون اول مره غيضرب داك البوا ديال 100 كيلو وغتعطيه يعني غتحط عليه ريزيستونس كثر، زائد انك غديفلوبي سترينث ديالك يعني غضرب شي حوايج غتزيد لا فورس ديالك وغتفرض على الميسكل ديالك انه يكبر. دونك ضروري يكون معك شي جيم بارتنر اللي يعاونك في هذا البلان هذا، غيموتيفيك باش تزيد البوا اللي كتدفع وغيوقف معاك باش تكمل ودير الخدمه مقاده. اوكي زائد البلان ديال السيفتي يعني السلامه، يعني مثلا تقدر انت يقول لك راسك حكا نقدر نضرب واحد البوا مثلا، يعني جا يقول لي راسك نقدر نضرب مثلا 130 كيلو في الصدر مثلا، غنمشي غنبغي نضرب ديك 130 كيلو في الصدر وانا راسي معاوني حتى واحد، نقدر نضرب بها مثلا 3 بوان 4 بوان مزيانين والنقطه الخامسه ما نقدش عليها وانا دافع ديك 130 وما كاينش اللي غيعاوني، بدا نغوت ولا طلع عليا البار ولا طرا لي شي حاجه. دونك ضروري في جميع الحالات، لا بالنسبه للسيفتي لا بالنسبه باش ديفلوبي وتزيد لا فورس ديالك وتكبر الميسكل ديالك، ضروري يكون معاك جيم بارتنر. وهاد اللعيبه كنأكد عليها. اما بالنسبه ديال انك تعرف النيفو ديالك، راه باش تعرف النيفو ديالك خاص يكون معاك شي واحد في حال طرات شي حاجه ما عرفتي شنو يقدر يطرا. اوكي دونك باش يكون معاك جيم بارتنر وشي واحد كيترين معاك وشي واحد يوقف معاك في السيري في الخدمه سيرتو ملي كتثقل، حاجه مهمه وحاجه لا يعلى عليها. ولاد المهم كي جاكم مونتاج الدراري شي حاجه مصروعه. المهم هذيك سكوب ضربتها مثلنا بها، دابا خصني نزيدو سكوب اخرى حيت اليوم تياس داي خاصنا نطلعوا حصه مزيانه وطوب مزيان والنيت خصني نبوزي في الاخر ديال الحصه. دونك سكوب بوز سكوب اخرى وكانت لازم
نورمال الدراري ما كنضربش الارجينين وهادشي ولكن كنجربوا اليوم دونك المهم تكنيكمون كيعاونك على البامب مزيان ياك دونك انا غنجربوا اليوم شحال واحد كتضرب جوج دونك انا غنضرب جوج وعمر قال لكم واحد السير باش بارطاجي معكم قال لكم الدراري دوزو بي سي ا كتعطي مفعول حسن وي سي سا دراري و اوميغا 3 غنجربوا الدراري واش كتعطيو شي مفعول نيت ولا سعيد كنا كيخسر راسك في الفاضل شوف ما كاينش اللي كيعطي المفعول قلت فشفاشه بلا ما نبقاو نكذبوا على راسنا عامر حقيقه انت ازواق لا كنكبوا ما في الرمله وداك غير بسيشيكمون داكشي زعما راه ضربنا ارجينين غنتقل كتخويو الماء في الرمل انا خويا القص بروتين وبي سي او بري ورك اوت بارك ارجينين كارنيتين سوبرادين شي تبيطادين عادي مالك عندك بقاده انت ملطينا ماشي خويا وري لا الاخر ليمني رطب من صاحبتي رطب من صاحبتي المهم عندي صدر اليوم وباقي التركيز عاوتاني كيما قلت لكم الشوفال والوسط ديال الصدر ملي تكون عندك شي بوان فيل ماشي غتركز مع حصه وحده والحصص الاخرين غتبدل البروغرام لا خاصك الصاد تبقى حصه ورا حصه ورا حصه ورا حصه باش شو ديفيرونس كبيره كندوي على كوتي بنادم ناتوريل خاصك او موان واحد 3 شهور تبقى متبع نفس لا ميثود وتقريبا نفس البروغرام ان شاء الله تشوف لا ديفيرونس في ديك لابارتي اللي باغي ديفلوبي اوكي دونك اليوم غنقراكزو عاوتاني على الشوفال والوسط ديال الصدر وهذا ما كان ار يو ريدي المهم الدراري هاد السريات الاولين تكونوا غير وارم اب سيت يعني سريات ديال التسخين اللي الميسكل ديالك مولف كيضربهم يعني ما كيعاونوكش انك مثلا ديفلوبي الميسكل ولا تزيد في لا فورس ديالك غير كتسخن بهم باش تزيد البوا اللي كبر منهم اللي هو النيت اللي غتستافد منه دونك ملي انا كندوز داك البوا تما فين كنعيط على شي واحد يوقف معايا علاش حيت انا الهدف ديالي من هادو كيتسموا الوركين سيت الهدف ديالي من هاد الوركين سيت هادو اللي كنطلع فيهم بوا ثقيل هو نوصل دوك النقاط الاخرين ونحاول نكملهم وندير الماكسيموم منهم داكشي علاش كنخلي شي واحد يوقف رايا باش يعاونني نكمل هادوك النقاط الاخرين ونوصل لاكثر عدد ديال لي فيبر ميسكولير في الميسكل اللي انا خدام وثاني حاجه نضمن السيفتي يعني السلامه ديالي مثلا البره تغلب عليا ولا شي حاجه وكما قلت لكم اهم حاجه باش يعاونك تكمل هادوك النقاط الاخرين اللي هما الهدف ديالك انت اصلا من هاد لونطريمون كامل من يعني من هاد الحصه كامله نضرب مثلا بشي بوا ثقيل كما شفتوا في السيري اللي فاتت مثلا 100 كيلو وكنقدر نضرب ما بين 8 10 ريبيتيسيون بداك البوا واخا بلاسيستونس ديال شي واحد معايا كنزيد البوا شويه وكنعاود نجرب عاوتاني الا قدرت نضرب عاوتاني ما بين 8 و 10 ريبيتيسيون ولا ما بين 6 و 8 ريبيتيسيون وبلاسيستونس ديال شي واحد كنزيد عاوتاني شويه البوا كنبقى طالع في البوا بشويه حتى كنولي نقدر نضرب غير ما بين 6 ولا 4 ريبيتيسيون ديك الساعه كنحبس في داك البوا وكنعاود شي جوج سيريات ولا 3 اهم نصيحه نقدر نعطيكم الدراري وهي حاول ديما تشالنجي راسك وملي تبغي تشالنجي راسك يعني تزيد البوا وتقل ضروري يوقف معك شي واحد تركز دوك النقاط الاخرين وشي واحد اللي يكون يعرف يعاونك وشي واحد ما كانش كيعرف قول ليه الطريقه اللي يقدر يعاونك بها الا كنتي نيت باغي دير شي ديفلوبمون في الكور ديالك وتكبر لي ميسكل ديالك هادشي كنعاودو لكم الدراري بار اكسبيريونس سيرتو في لي ميسكل الكبار بحال الظهر الفخاذ والصدر كنا بدينا برا الشوفاليه الاولى ضربنا فيها طلعت فيها انايا حتى ل 110 كيلو ومن بعد تبعتها لي زالتير تقريبا شوفال بدوغري هابطه يعني تقريبا كنفيزي نفس لابارتي ديال الصدر دونك الا درتي هاد اللعيبه هادي دونك في ليكزيرسيس الثاني اللي هو لي زالتير في هاد الحاله ديالي ما كاينلاش تبدا بوا خفيف وتم طالع عاوتاني انت كتفيزي نفس تقريبا نفس لابارتي ديال الصدر وديجا كنتي تقلتي في ليكزيرسيس الاول دونك جي ودخل البوا ثقيل ديريكت دخلت انا هنا جوبونس 32 34 كيلو وبقيت طالع من تمايا وحبست 38 عاودت فيها جوج سريات ولا 3 Right now.
المهم الدراري ضربنا برا شوفال وعاودنا ضربنا زاتير شوفال ولكن بدوغري هابطه ودابا كنضربوا بلا سوبر سيت مع البيك دير باش نركزوا على الوسط ديال الصدر غنكونوا خدمنا الصدر كومبلي مع الوسط ديال الصدر زائد دري سوبر سيت باراليل وفيزابل باش نضربوا لتحت ونركزوا على هاد البي هادي دونك الفاز الثانيه وبحال هكا غنكونوا خدمنا تقريبا الصدر كومبلي مع التركيز على الوسط والشوفال اوكي. والله علاش ضروري يكون شي واحد وراك علاش ما تضربش What it look like? Tell me something I don't know. Niggas all in they feelings, that's a place won't go. If you're talking about the money, I'll pull up at your door. Call me on the cell, bro. What that thing hitting for? You got the love, I need to know. You got the plug, where that let go? Hella green, so you know it's time to blow. Call me on the cell, man, and tell me what it's hitting for. In the club high, cause they ain't check me at the door. You know my plug fine, and I get it for the low. Ask around no Mac about it, I can't move it, boy, I doubt it. Master P about the money, ain't no limit about it. I can't even call you back till I get it in my hand. If it's not about the money, I can't even understand. Hear the haters steady talking, but don't even have a plan. Tryna ice my mama out and have her never lift a hand, yeah. And have your girl in the club line. Can you see her? Can you see her? This money stacking mission. She can tell that I'll achieve it. So tell me what it look like. Tell me something I don't know. Niggas all in they feelings, that's a place won't go. If you're talking about the money, I'll pull up at your door. Call me on the cell, bro. What that thing hitting for? You got the love, I need to know. You got the plug, where did that go? Hella green, so you know it's بونسوار كاوش الدراري غنضربوا مع سعيد. كنت باغي ندخل نقصي في الدار ولكن قال لي يلاه قصي معايا عند مومني. دونك غنمشيو غناخذ شي بلا مزيان دابا اخويا، شي بلا نص تشيط نص مزيان، المهم يكون فيه الكاينز اخويا. سعيد الدراري شنو هذا؟ شنو هذا سعيد؟ دجاج دجاج فرماج هذا فريت ماشي مشكل. لي بات سوس ديال الكارب وخضره والفات فرماج خضره نيت ولا ديكور؟ لا خضره دونك الدراري غناخذ بحال البلا ديال سعيد. سوس ديال قنعني الفات، فيك قنع فيا كيقنع سوس ديال فيا. الفات زيد هو Good fat. كاين شنو هو هذا الهوت دوغ شاركوتري ولا شاركوتري. المهم غناخذ صافي قنعتيني. دونك غناخذ بحال البلا ديال سعيد والدراري والفريت غنضرب. كاينش حقه فيتناس هذيك غنضرب الفريت اخويا. دابا رجعنا الدراري ديبيوتون في مسكولاس. هذا البلا هو اللي اختاروا شاورما بالفريت. جوج خيارات. كون سولني انا اختار لي شي موني، يعني شي موني مثلا بثمن قريب للثمن اللي خاد به شاورما، غنختار لي شي موني اخر. شي موني يكون فيه كاينز كثر، ما غيكونش فيه مثلا خبز ديال شاورما، ما غيكونش فيه الفريت. شي حاجه تكون فيها سورج ديال الكارت مزيانه بحال لي باط، وشي سورج ديال البروتين نات، دجاج ولا اللحم ولا شي حاجه نات، فهمتي؟ ولكن اخويا ما كيسمعوش ليا، انا ما كيسمعوش ليا
بغيت تقول شي حاجه؟ دابا دخل معاك والله ملي كيكون معاك الكاز وما تستافدش منه بحال هكا علاش خارج معاه؟ صراحه ولكن اخويا عيش حياتك، ولكن ما تسولنيش تقول لي بغيتش تبان فيا الخدمه ما تماصيتش ما تفرحش يا راسي. وهذا هو البلا ديالي الدراري، غيمشي في 1 2 صدقت الدراري داكشي المهم هو الاول وشبعت ما قدرتش نكمل الفريت، ولكن المهم دخلت. A few moments later. دونك الدراري نرجعوا للبوان اللي كنت دويت فيه الصباح. انا بغيت نوريكم الدراري دي بروف، ماشي غير نقول لكم. دونك بريتكم دي بروف ملي بوزيت في الاخر ديال لا سيونس كيفاش الناس اللي متبعيني غيعرفوا دابا كيفاش لو كور ديالي تبدل ما بين فهاد لا بيريود هادي ولا بيريود ديال رمضان وما بين لا بيريود اللي قبل من رمضان فاش كندخل يعني اللي كندخل لي كالوري والكاربز بزاف. غير لو في انا نقص نسبه ديال السعرات الحراريه ونسبه ديال الكاربز اللي كندخل لو كور ديالي، لو كور ديالي تبدل وقدرت نقص نسبه الدهنيات في لو كور ديالي بلا ما ندير لا كارديو بلا ما ندير ريجيم ستريكت اللي نتبعو ولا شي لعيبه. وهذا الشيء تعلمته بار اكسبيريونس كما قلت لكم. هذا رمضان هذا اللي داز بدل بزاف الحوايج في البروغرام اللي غادي بيه سو اونطريمون سو قص كما قلت لكم الصباح. دونك نتوما الدراري الا لقيتو بروغرام حسن من البروغرام اللي غاديين به جربوا واحد 3 سيمانات ولا 4 سيمانات وشوف التغيير اللي غيدير لو كور ديالك والتغيير اللي غيدير فيك. الا وافقك وجاك مزيان كمل فيه، ولكن ضروري الصاد تجرب باش تعرف. وبتجربه بحال هكا غتلقى واحد البروغرام اللي غيناسبك مزيان وغتلقى ديك البوين ديال ليكيليبر اللي دويت عليها الصباح. اوكي وباقي لي اخر روبا دري واحد روبا زوينه وليت كنصاوب مؤخرا وصافي نقدر ديك الساعه نمشي نمونطي الفلوغ ومن بعد الناس باش نقدر نروح لكم هذا الفلوغ غدا اللي نتوما كتفرجوا فيه دابا. من قبيله وانا كنكسبورتي الدراري طلع لي 90 فيديو زائد الفيديو اللي غنلوح دابا ديال روبا هو 91. المهم نوريكم روبا دغيا دابا هذيك تبان لكم روبا نورمال حك ديال الطون كبير فيه 33 غرام ديال البروتين او الروز تقريبا شي 150 غرام ديال الروز. تبان لكم روبا عاديه، ولكن هذا روبا الدراري ما غتلقاش عاديه ملي غنشدو هاد اللعيبه هادي. اقسم بالله الدراري دابا ماشي يقشونيش ياك، جربوها هاد الروبا ديال الدراري جربوها وردوا عليا. هادو من الروبات الدراري اللي كنبدل بهم داك الروتين ديال الروز الدجاج راكم عارفين. دونك جربوا الدراري وردوا عليا ضروري صوف لي كومونتير صوف كومونتيرات ديال الفيديو الجاي ودخلوا على قولوا لي في انستغرام زيدوا لي شي ضناب الدراري وغتشكروني. اوكي المهم الدراري كنتمنى يكون عجبكم الفلوغ، كنحاول نبارطاج معكم او ماكسيموم، كنحاول نعاونكم او ماكسيموم الدراري وراكم عزاز وحق الرب. المهم الناس اكادير وناس رباط غنبلبلوها ان شاء الله في الميطاب. ناس رباط هلا فيش، ناس اكادير نهار الحد هلا فيش. تلاقاو الدراري ونبلبلوها. بيس اوت تصبحوا على خير ان شاء الله.